الو، السلام عليكم. انا معاك. سامحني. انا شفت واحد l'annonce تاعك في الواد كنيس. ايوه. على العود. مرحبا. على العود. ايه. خدام في عود. نعم، ايه. J'ai bon chevaux coursiers de race. انا نقرا في الواحد تاعك اللي درتها هذيك. والله ما سمعت، قلت لي. اش اللي درتها مكتوبة في واد كنيسه. ايه. انا قاعد نقرا فيها: j'ai de bons chevaux coursiers de race pure sang anglais nés en Algérie. هذه هي اش كاتبها نتايا. ايه. Trois pouliches âgées de 3 ans de très bonne origine de championnat de bien شغل ال championnat يعمل عمري ولا هز. أبا درت الصحيح. جدك يا خالد. انت فاضي؟ لا فرنسي. سامحني الشيخ، هاي كوبات ما عليه. سامحني. مرحبا، واش تحتاج؟ لا، ال prix برك تاعو برك قداه. وين عملهم؟ رقم 7. ورقم 7 شا. هما رقم 7 شي، انت واش تحتاج؟ كبير، تحتاج صغار؟ رقم 6 كاين، شو ما كاين رقم 6 وكاين رقم 7 في الصور. لا لا، 5. في الصور الملحوظة يوجد رقم 6 و7 فقط، أعواد تاع السباق. لا، هذا الكبير تحوس على الاحمر ولا الاحمر؟ لكح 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 لكح. خويا، يا خويا، انت وين رايح قبل؟ أنا في القالة شيخ. الله يبارك. الله يبارك فيك. مرحبا بك. ربي يعيشك شيخ. يا خويا، ما سموناش فيه. نعم. ما تقول السم نتاعك. وانت السم نتاعك انت ما سموناش. ما سموكش. ما سموناش. عيطوا لي عليه شحال واحد، وكل واحد يقول نجي نشوف، واحد يقول بصح ال prix ما كانش يهضر لي. C'est bon. قداش في عمره؟ والله. ما نعطيك 3 ملايين هذاك هو. شحال؟ 3 ملايين. ربي يحفظك، غير راه نشري 60 مليون يا حبيبي. أنا قلت 3 ans انت ولا ايه، 6 3 سنين هذاك هو. 3 ans قلت 3 مليون، أنا ما نعرفش، أنا قلت لك فرنسي ناقص شوية شاف. سنة 3 سنين. سنة بسنة 5 سنين. 3 سنين، 3 سنين يدخل هذاك 3 سنين. Un poulain P1 deux pouliches P pure هكذا مكتوبة في الواحد تاعك في l'annonce. ايه، انا فاهمك. Un cheval âgé de 5 ans. قدام نشوفوه يا شيخ. راهم 7 هذا. 7. قداه ماشي كان على بالك هكا ما قداه ماشي كان على بالك هكا. والله ما سمعت. قداه ماشي هذاك رقم 7، قداه ماشي هكا. كيفاش ماشي؟ ما فهمتش ماشي. شغل ماشي يا شيخ قداه حسب له انت قدام كيلومتر هكا على بالك هكا. وما يحسبوش. كان يمشي. ما نعرفش، انا ما نعرفش. ما فقدت العود هذاك، راه الخيل دايرها انجليزي رانا نبيعو فيها. انجليز. مقفول. انا عمي مقفول. يا اخي قرات سيرفا انجلي. 3600. سيرفا انجلي. في anglais. OK، واش راح نقول لك، هاي السلام عليكم، هاي سلام. ايش قال لك الاخر؟ طاح في الشبكة. ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ ايش عمري؟ ايش قال لك؟ انا بالليل مش ماشي.